السلام عليكم. قلنا لا راه الفوق، الطريق الفوق راهي في هذه على بالك علاش؟ للناس اللي ما يعرفوش وما على بالهمش واش كاين. صافي كاين الحاجة الجديدة، c'est que غدوه ان شاء الله، اليوم رانا الاثنين، غدوه ان شاء الله. السمانه هذه تفتح باذن الله. باذن الرحمن الرحيم. يحب باش يقول كان كلش فيها دوك، même الاشارات العموديه رانا حطيناهم، الطريق راهي متراسيه مفينيه كلش، رانا مع les glissières تما. ولا هنا كيما راهم يشوفوا. مع les travaux تشوفهم يجيبوا في la roche. مع البطاطا. مع les pieux هنايا. خدمة كبيرة على حساب شوف، خدمة كبيره. وزاد جات شوية مع الصيف، راك تعرف الناس يحبوا يجوا يزوروا جيجل. فيها خير ان شاء الله، يكون فيها فيها خير. خير ان شاء الله. كاين سمعت الناس في les commentaires يقول لك رايحة تطول. لا لا. عامين، 3، 4، 10 سنين. واحد ما على كاش بالو. منها. واحد ما على بالو كيفاش. والله اعلم. ان شاء الله. ما كاش منها. علمها إن شاء عند الله. ربي. ان شاء الله. فيما قريب. باذن الرحمن. بارك الله فيكم خوتي، ربي يعافيكم. تصدعات. الأشغال على قدم وساق، يجربوا يسكنوها إن شاء الله، برك ما تطولش الحالة. هذا كان les engins كيما راكم تشوفوا، هاي la roche.